السلام عليكم واهلا وسهلا بيكم فيديو جديد. النهارده هنعمل مع بعض البسبوسه الدايبه حرفيا الجميله جدا. النهارده هنعمل بسبوسه المتكرمله او البسبوسه اللي بالكراميل، وهتكون معانا سهله وبسيطه وناجحه جدا ومقاديرها مظبوطه. ان شاء الله تعتمدوها وتطلع معاكم البسبوسه جميله جدا على طول. زي ما انت شايفه هقول لك كمان مقاس الصينيه اللي يطلع فيها احسن سمك للبسبوسه زي اللي بتجيبيها من محل الحلواني بالظبط، وهتطلع معاكي دايبه. ولو عجبكم الفيديو ما تنسونوش في لايك واشتراك في القناه. اول حاجه هعملها ان انا هعمل الشربات بتاعها، هيكون عباره عن كوبايه ونص من الميه، هضيف عليهم كوبايه ونص من السكر، ولو عندك السكر البني ده استخدميه في البسبوسه بيدي نتيجه جميله جدا ولون ذهبي كده جميل. هرفعهم على النار بدون تقليب خالص على نار هاديه، واول ما يغلي معايا هضيف عصره نص ليمونه، وهضيف معلقه كبيره مليانه من عسل الكلوكوز. عسل الكلوكوز جميل جدا للبسبوسه، بيديها لمعه، ولما بتقعد في التلاجة كده تيجي تقطعي منها بتلاقيها بتمط زي اللي بتجيبيها من محلات الحلواني بالظبط. وكمان بيخلي الشربات بتاعنا ما يسكرش. هتحسبي له 5 دقايق من بعد الغليان، وهتلاقيه بعد تطفي عليه النار بعد كده وهيكون بالشكل واللون الجميل دوت. اما مقادير البسبوسه هتكون معايا كوبايه كبيره من السكر، ولو عندك السكر البني برضو يكون افضل، و150 جرام من السمنه السايحه السمنه البلدي، و150 مللي من اللبن. هيكون معايا معلقه كبيره مليانه من عسل الجلوكوز، وهيكون معايا كمان نص معلقه صغيره من البيكنج باودر، معلقه صغيره من الفانيليا، وذره من الملح. هضيفهم على نص كيلو سميد من عند العطار، وكمان هيكون معايا معلقتين من جوز الهند الناعم. ضفت الملح والبيكنج باودر والفانيليا على السميد وجوز الهند، وخدت حله على النار. جبت كوبايه السكر اللي عندي، اخدت منها ربعها وهبتدي ان انا اكرملها. مش هتحركيها ابدا غير لما الاطراف كده تلون، وفي المرحله دي هتحددي لون البسبوسه، عاوزاها كراميل غامق او عاوزاها باللون اللي انا طلعته. انا مش بحب اديها لون غامق كتير. اول ما يسيح معايا بالشكل ده وياخد اللون الجميل ده هضيف عليه معلقتين بالظبط من الميه. وتاخدي بالك ان درجه حراره الدخان نفسها بتكون عاليه جدا، ابعدي وشك وايدك. بعد كده هبتدي ان اضيف ال 150 مللي من اللبن، وال 150 جرام من السمنه. وطبعا هضيف كل المكونات دلوقتي، بقيت كميه السكر وعسل الجلوكوز. وطبعا لان اللبن اللي انا استخدمته لبن من عند اللبان، لبن فريش، فهيقطع معايا كده الخليط. يعني الخليط كده هيبوظ مني، لا طبعا ما بص خالص. انا هخليه على النار لغايه لما الكراميل كده كله يدوب، ما يبقاش فيه حاجات متحجره. وبعد كده في الخلاط او بالهاند بلندر بنعمه، بيكون معاكي احلى كراميل جميل جدا، وزي ما انت شايفه ناعم وبيلمع. لو عاوز تستغني عن الخطوه دي يبقى هتستخدمي لبن متبستر. نرجع بقى للنص كيلو من السميد اللي حطينا عليه جوز الهند والفانيليا وذره من الملح ونص معلقه صغيره من البيكنج باودر. هنضيف عليه الكراميل بتاعنا، زي ما انت شايفه الكراميل جميل جدا وناعم. وهتقلبي، طبعا البسبوسه ما بتتعجنش ابدا، هتقلبيها كده والقوام بتاعها بيكون لا هو ناشف ولا هو سايل، بيكون القوام بالشكل ده كده. ولو استخدمتي السميد الخشن، لان السميد نوعين، تحت السميد الخشن هيحتاج معلقتين بس من اللبن زياده، لانه بياخد سوائل اكتر من السميد الناعم. اما حجم الصينيه بقى، المقاس بتاع الصينيه دوا 26 على نص كيلو سميد، فاداني الارتفاع اللي انت شوفيه دوا بيكون عالي شويه. لكن لو عاوزه الارتفاع اللي بتجيبيه من عند محلات الحلواني يبقى الصينيه هتكون مقاس 28. وطبعا لو حابه تحطي عليها مكسرات، اي مكسرات بندق او فول سوداني، هتبقى جميله جدا. هتخش على درجه حراره عاليه، لان لو دخلتيها على درجه حراره هاديه البسبوسه بتنشف. واول ما تاخد لون من الجناب هتشغلي الشوايه هاديه جدا لغايه لما تاخد لون من فوق، وهتخرج هتكون البسبوسه سخنه والشربات كمان هيكون دافي. وهتسقيها الشربات بالشكل ده، اول ما تلاقيها بتشرب الشربات بسرعه بالشكل ده اعرفي ان المسام بتاعتها بتكون مفتوحه وانها هتكون ناعمه، وهتديكي احلى نتيجه للبسبوسه ان شاء الله. اتمنى ان انا اكون شجعتكم وان انتوا تقوموا تعملوا البسبوسه، هتطلع من ايديكم جميله جدا. وكل اللي بيعمل اوردرات يعملها بنفس المقادير وهتطلع معاه ممتازه جدا وهتعجب العميل جدا. والبسبوسه سهله وبسيطه، واتمنى ان انا النهارده اكون شجعتكم واكون ضيفه خفيفه على قلبكم. واشوفكم في فيديو جديد قريب ان شاء الله. مع السلامه.